لا، ما هو دي حاجات انتوا لازم تتفرجوا عليها، يعني لسه الحلقات جاية، بس انتوا اخدتوا نبذة كده عن جنان نادية واللي هي بتعمله. هي فعلا هي صادقة جدا. بتأيدي اه، بقى ان الام تبقى بترفض حاجة في حياة ولادها، ولا بقى هتبقى بصي ما ينفعش تقولي انا اوافق او ما اوافقش، لان كل طفل وكل ام وكل ظرف لوحده. ما تقدريش تبقي متسلطة على طول، وما تقدريش تبقي متساهلة على طول. شيرين بنتها ام، ايه الفرق بينك وبين ده؟ ان انا ست وام وبس. لا، عايزه اسالك عن مسلسل، يعني عاده الاعمال الاجتماعيه قيمتها معروفه قوي، لكن ربنا معاد في سيناريو مختلف خلى الناس قاعده متحمسه ليه وطالبت بوجود الستات. شفت ازاي النجاح الكبير في المسلسل؟ ومبسوطة بالنجاح أكيد، ومبسوطة إن إحنا أثرنا في الناس لدرجة إن هما كان يبقى نفسهم إن إحنا نعمل جزء تاني. وإن شاء الله ربنا يوفقنا كلنا وتنبسطوا. ايه اكتر حاجه حسستك ان انت في الجزء التاني من المسلسل عاملين؟ الكتابة حلوة قوي، إنه في قصص، إحنا عيلتنا بس 10، فعندنا قصص كتير جدا ممكن نحكيها، واخويا ومراته وابن اخويا ومراته، ففي عندنا مساحة ان احنا نحكي قصص تانية. من الموضوع ما بقاش على حسن ونادية بس. والله ايه ده ان شاء الله. النقطه دي ان ام المطلقه وان ده حقها ولا مش حقها، انت شايفه المجتمع مش متقبل ان الجوازه حقها ولا لا؟ انا شايفة ان كل واحد بظرفه، ما حد، ما انا ما اقدرش اعمم، ما اقدرش اقول ان كله صح وكله غلط، لا، كل حاجة بظروفها. بس ان ام تتجوز تاني، هو الجواز مش عيب على فكرة ولا حرام.